السلام عليكم اخوتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم كنكتب في هذا الخبر وانا ما مصدقش. البارح عشنا اكبر مسرحية في القرن 21. انا ما عمرني نصدق المنتخب يلعب بداك البرود اللي شفتو البارح. مهما كان المنتخب الفرنسي قوي، ولكن راه ما درنا حتى مجهود. اللاعبين مستسلمين للامر الواقع. واش تلقاو شي تعليمات؟ واش كانوا عارفين راسهم خاسرين؟ واللي غادي يزيد يدخل الشك هو التصريح الناري اللي خرج به لاعب المنتخب الفرنسي وخلى بزاف ديال الناس ما فاهمين والو. تصريح خلى الجماهير المغربية كطرح سؤال واحد: اش وقع بالضبط في هذه المقابله؟ ادريان رابيو خرج مباشرة من بعد المباراة وقال: بصراحة ما حسيناش باي تهديد حقيقي من المنتخب المغربي. هاد الجملة بوحدها شعلات مواقع التواصل الاجتماعي. علاش رابيو وصل لهاد الاستنتاج؟ صحيح فرنسا منتخب قوي وكان مرشح للفوز، ولكن اللي تابع المباراة لاحظ واحد الحاجة غريبة: المنتخب المغربي ما بانش بنفس الشخصية اللي تعودنا عليها. الهجمات كانت منعدمة، لدرجة أول تسديدة للمرمى كانت من أوناحي في الدقيقة 80. واش متيقنين هاد الشيء؟ عمرني في حياتي شفت المنتخب ما كيهددش مرمى الخصم لهاد الدرجة. كان واحد البرود ما مفهومش. وهنا بدات التساؤلات: واش فرنسا هي اللي منعات المغرب من اللعب؟ رابيو استغل هاد الشيء وقال باللي المنتخب الفرنسي كان مرتاح طيلة المباراة، وباللي ما حسوش بأي ضغط حقيقي من طرف المنتخب المغربي. بطبيعة الحال هاد التصريح قسم الجماهير. كاين اللي قال أن رابيو وصف بشكل دقيق داكشي اللي شاف فوق أرضية الملعب، وكاين اللي اعتبر كلامه فيه تقليل من قيمة أسود الأطلس. لكن حاجة واحدة مؤكدة، كاين شي حاجة في الكواليس غادي تبان من هنا لقدام. اشنو بان لكم نتوما؟ واش كتشوفوا رابيو قال الحقيقة، ولا فرنسا فقط كانت مسيطرة على الماتش وهذا هو العادي؟ خليوا لينا رأيكم. ديما مغرب.